بابا انت شنو، انت لقيتي؟ انت شو عليك انت؟ انت شو عليك؟ روح تلوك مرتك، روح. تاج راسي مرتك. تاج راسي. بس شلون دجاج؟ مال غنم. زين، الله سبحانه وتعالى شو تقول لي له؟ اقول له اخوي اسمعني. اي. فات منا واحد قال لي: يا معود لا تشهينا، صايمين. قلت له: شنو خالو، طلع لك طيب. حبيتك. اي، كمل. فانت شنو جوابك لي؟ انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي، ادب دز. والحجاب ترى يعني هو مو فرض، بس هو يقولوها شلون مستحب، هيك شيء. اليوم انا احتفالي، واول شخص بالعراق سوى عيد ميلاده وحفله عيد ميلاده ويا رب العالمين. حتى لو تاكل بس مي وتأدي عملك، الحمد لله والشكر. ثوم يا ربي، يا ربي ثوم. يمكن ثوم. يا ربي ثوم. لا، كبير فشيج. الهي، رحم الله، رحم الله والديك سيدي. ما دام تدري بيا ما اكل هاي الاكلات، ترى بفتهم جنبر. ابوك شال نعال وضربك، لا تقول اوف. كلمة اوف حرام عليك تقول له. قول له عاش ايدك ابوي.